السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي كالكول ديال لي دي بي دابور توجور باقيين في ليتود هيدرولوجيك في لا فورماسيون ديال ليتود دين روت اللي كما قلتو غادي نعاودها. غادي نحاول ان شاء الله اننا نديرو فورماسيون سور ليتود ديال لي روت دو ا ا زد. هادشي الا كان تفاعل ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد اللي كما قلت هو غنديرو فيه الكالكول ديال لي دي بي دابور. الوغ كيما شفنا في الفيديو اللي قبل ابخي ما درنا ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو، حددنا لي كاركتيرستيك ديالهم باغ جلوبال مابا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو كومون كالكولي لي دي بي دابور. الوغ غادي ناخدو هاد لي دوني باش غنخدمو. نحاول انني ناخد دي سوبرفيسي باش اننا نخدمو قاع لي ميثود. يعني خديت كما شفنا في قبل اننا لي ميثود ديال الكالكول ديبون ديال السوبرفيسي ديال الباسان. حاولت باش انني ناخد قاع لي كال لي هما بوسيبل. خديت ا صغر من 1 و ا اونتر 1 et 10 و ا سوبيريور à 10. فوالا لي ميثود كما قلنا ديبون السوبرفيسي. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفو قاع لي ميثود اللي ممكن اننا نخدموهم. الوغ كما قلنا غادي نعاودو لوبجيكتيف ديال ليتود هيدرولوجيك ابخي من ما كنحددو لي دي بي دابور هو ان نديرو ليتود هيدروليك كي سير ا ديتيرميني لي زوفراج داسينيسمون. يعني كنحددو لي زوفراج داسينيسمون مع الديمونسيونمون ديالهم. من بعد ما كنديرو ليتود هيدرولوجيك و كنديتيرمينيو لي دي بي دابور سا فو دير لي دي بي ماكسيمال. كنخدمو بلا فورمول دو ديالوغ كتسمى لا فورمول دو ديالوغ. و هاد لا فورمول كاينه كو سا سوا لي بوز كو سا سوا لي دالو. كما كتشوفو هنايا بالنسبه لي بوز فالدي بي كريتيك كيتسمى الدي بي كريتيك سا فو دير دي بي كابابل اللي يقدر يدوزو لينا لوفراج ديبون ديال دي ديامتر ديال لا كوندويت. دي سي لو ديامتر د لا كوندويت. هادي هي لا فورمول بالنسبه لي بوز. بالنسبه لي بوز كنخدمو بهاد لا ميثود. وبالنسبه لي دالو كنخدمو بهاد لا فورمول اللي ديبون ديال ال او اش اللي هما لا هوتور مع لونغور ديال لوفيرتور ديال الدالو. فوالا ان اكزومبل ديال الدالو. هادو هما لي ديمونسيون ديالهم باش كنخدمو. كاينه كو سوا كنديرو 3/2 اولا كاين اللي كيخدم 4/3 سوا 3/2 اولا 4/3. تقدر تلقاو ديك اللي كيخدمو ب3/2 اولا 4/3. الوغ باش نديرو لي كالكول ان شاء الله الفيشي اكسل اللي كما كتشوفوه هو هنايا. بالنسبه لهاد الفيشي اكسل تقدر تلقاو دي فيشي اكسل اللي هما ديجا مقادين مثلا سور جوجل. يسوفي انك تاخدهم وتردهم كما بغيتي انت. مثلا تردهم لا مانيير اللي كتشوفها انت سهله وسهله باش تخدم بها انت. فوالا نفس الشيء اللي درت. تيليشارجيت هاد الفيشي اكسل وحاولت انني نخدم عليه ونردو كما بغيت انا كيفاش يسهل عليا الخدمه باش حتى انني كنفيريفي وكنعرف نخدم به. فوالا هاد لا فونيتر الاولى هي بور لي دوني ديال لي باسان. كنسيزيو لي باسان لي كاركتيرستيك ديال لي باسان كما كتشوفوا هنا لي دوني اسيزير. كندخلو سوبرفيسي هادي راه بالمتر كاري. كندخلو سوبرفيسي بالمتر كاري. من بعد هو كيحسبها لينا بالكيلومتر مع الهكتار. علاش هاد الكيلومتر والهكتار والمتر كاري؟ حيت كاين دي فورميل اللي كيخدمو الهكتار، كاين دي زوطخ بالكيلومتر كاري وكاين اللي كيخدمو بالمتر كاري. هادشي علاش درنا هاد لي 3 زونيتي. بالنسبه للونغور فوالا كندخلو لي لونغور بالمتر وهنا كيحسبوهم لينا بالكيلومتر و اش كندخلوها بالمتر. من بعد ما كندخلو هاد لي دوني هنايا كاين هنا لي ميثود. كاين هاد لي ميثود هما اللي كنخدمو في لوكا ديال ا سوبيريور اصغر من 10 كيلومتر كاري. يعني الا كانت ا اقل من 10 كيلومتر كاري كنخدمو هاد 3 ميثود اللي كاينين هنايا. فوالا سينو الا كانت ا كبر من 10 كيلومتر كاري كاين هاد لي زوتر ميثود اللي شفنا في الطابلو سوا مالي سوا هازان فولر. وهنايا ريكاب ديال هاد لي 3 ميثود اللي دو ا سوبيريور ا 10 كيلومتر. الوغ فوالا نبداو بالبروميي
ميثود. بروميير ميثود كما كتشوفوا هنا هي ماكمات، كما كتشوفوا هنايا سي ا صغر من 1 كيلومتر كاري. فوالا سينو الا كانت اكبر من 1 كيلومتر كاري في الريزولتا ديال الدي بي كتافيشي ليك كبر من 1 كيلومتر كاري. سينو الا كانت لو كا فيريفيي صافي دير صغر من 1 كيلومتر كاري كتحسب ليك الدي بي. سينو كتافيشي ليك اي سوبيريور 1 كيلومتر كاري. كما كتشوفوا هنايا فلو كان الاولى لو باسان فيرسون عندنا انفيريور من 1 كيلومتر كاري، داكشي علاش حسب لينا هنايا الدي بي. بالنسبه للميثود غتلقاوهم مثلا في ان فيشي وورد ديجا حطيتو في الفيديو ديال ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو، فيه كاع الديتاي ديال لي ميثود كاملين اللي كنخدمو، كاع لي ميثود باش كنخدمو في الكالكول ديال لي دي بي هيدرولوجيك. بالنسبه لهاد لي بريسيبيتاسيون ماكسيمال سوا كتلقاها دوني مثلا دوني من لي دوني، سوا كتكالكوليها بالغولاسيون ديال لانتونسيتي. لانتونسيتي كنقدروا نكالكوليو بها هاد اش. هادي لي بريسيبيتاسيون ماكسيمال في 24 ساعه صافي دير لي بريسيبيتاسيون journalier maximal, ce sont des données, وهاد le coefficient K dépend de la nature de la surface. Voilà un tableau اللي فيه كاع les résultats ديال K. كما كتشوفوا il dépend ديال la nature ديال الباسان فيرسو. هاد لوكا ديالنا باغ اكزومبل خدينا 0.32، ça veut dire terrain non aménagé non rocheux de pente moyenne, zone peu peuplée. Et voilà le résultat ديال الدي بي هي هادي باللتر بار سكوند. هادي الميثود الاولى. بالنسبه للميثود الثانيه اللي هي الغاسيونيل، هادي هي لا فورمول ديالها ميثود غاسيونيل. هنايا كيكالكولينا اوتوماتيكمون لا بونت. بالنسبه لاهم حاجه في الميثود غاسيونيل اللي هو طون دو كونسونطراسيون. كما كتشوفوا هنايا كاع لي ميثود باش كنكالكوليو طون دو كونسونطراسيون تقريبا كاين 9 لي ميثود. هنايا كنكالكوليو بهم لو طون دو كونسونطراسيون وكناخدو لا موين، كناخدو الموين بالمينوت كما كتشوفوا هنايا. فوالا لي فالور روتوني. من بعد كنزلو لتحت هنايا بالنسبه للغاسيونيل كتحسبهم لينا في لي 3 كا، حيت supérieur à 1 كيلومتر كاري ولا inférieur. غاسيونيل كتحسبهم كاع لي كا. كنجيو لهنايا اللي كندخلو عاوتاني كندخلو هنايا الكوافيسيون دو رويسولمون. كوافيسيون دو رويسولمون كما قلت في الفيشي وورد اللي كنت حطيتها غتلقاو فيه ديبون دو كوا، ديبون ديال السول، ديبون دو التيران، ديبون دو لو باسان فيرسو. كتقدر تلقاوها في الفيشي كما قلت لكم اللي حطيت. فوالا في هاد لوكا ديالنا خدينا 0.5 كتدخلها 0.5. هاد لي زوطخ هو كيكالكوليهم اوتوماتيك، كياخد طون دو كونسونطراسيون من هنايا. وهاد لي دوني ديجا دخلناهم في الدوني ديال الباسان. اي فوالا لي دي بي كالكولي بار لا ميثود غاسيونيل. هنايا كيافيشي لينا لي دي بي. فوالا لي دي بي لي 3 دي بي. نشوفو التخوازيام ميثود بيركلي اللي هي لانونس ديال لي ميثود. بالنسبه ل اش بريسيبيتاسيون ماكسيمال في 1 اور، هادي هي اللي قلت لكم نقدروا كالكوليوها بالغولاسيون ديال لانتونسيتي، اولا الا كانت عندنا في دوني في لي دوني كنخدموها. سينو كنكالكوليوها لا غولاسيون ولا لا فورمول د لانتونسيتي. غتلقاوها حتى هي في الوورد في لي ديتاي ديال لي فورمول غتلقاو لانتونسيتي ايكال كوا. بالنسبه لهاد الميثود فوالا كندخلو حتى هي الكوفيسيون دو رويسولمون. يسوفي اننا ندخلو الكوفيسيون دو رويسولمون. بالنسبه لهاد لي زوطخ دوني ديجا كاينين ودي زوطخ كيكالكوليوهم. اي فوالا لي دي بي. هنايا كنشوفو لي دي بي باللتر بار سكوند، لي دي بي كالكولي اوبتونير بار لا ميثود بيركلي. هنايا كيدير لينا ريكاب، هاد الريكابيتولاتيف ديال هاد لي ميثود، هاد لي 3 ميثود اللي هما inférieur à 10 km². Voilà un récapitulatif ديال هاد الميثود. كناخدو الماكس لي دي بي ماكسيمال بالمتر كوب بار سكوند.
هنايا ديجا عندنا دي بي اللي هما باللتر بار سكوند كيردوهم لينا المتر كوب بار سكوند وكياخد لينا الماكس في لي تخوا ميثود. الماكس بالنسبة لهاد لوكا الأولى خدينا لوكا الأولى حيت عندنا أ انفيريور من 1 كيلومتر كاري، وبالنسبة لي زوطخ كناخدو الماكسيمال اونتر سي تخوا ميثود. فوالا كندوزو اللوكا ديال هنايا اللوكا ديال أ supérieur à 10 km عندنا 3 ميثود. فوالا 3 ميثود، وفي التحت هنايا واحد الريكابيتولاتيف ديال هاد 3 ميثود. الوغ نبداو بالميثود الاولى، ميثود دومالي. فوالا لانونس دو ميثود كاين عندنا لو كوفيسيون كا غتلقاوه حتى هو في الوورد ديبون دو كوا. فوالا فهاد لوكا ديالنا خدينا مثلا 2. بالنسبة للأش دوني بالبلوفيومتر هادو كيتعطاو في ان بروجي، سوا كتمشي لاجونس دي باسان هيدروليك عندهم تيكونو هاد لي دوني ديال لي بريسيبيتاسيون، و هاد كا و أ مع تي باش كنخدمو في لي روت سي 10 تي 10 ديزون. وبالنسبة لأ و كا غتلقاوهم في الوورد ديبون دو كوا. الوغ هاد لا ميثود كما قلنا كيخدمو سي أ سوبيريور أ 10 كيلومتر كاري. فوالا سينو كيافيشي ليك أ إي انفيريور 10 كيلومتر كاري كما شفتو هنايا. كانت عندنا لو تخوازيام كا هي اللي أ سوبيريور من 10 كيلومتر كاري هي اللي خدم لينا هنايا. فوالا كما كتشوفو هنايا جوست تخوازيام كا اللي عندها أ سوبيريور أ 10 كيلومتر. لي زوطخ كيقول لك أصغر من 10 كيلومتر كاري وما كيحسبهم لكش. فوالا كما كتشوفو هنا في لي دو كا الاولين عندنا أ انفيريور أ 10 كيلومتر كاري. الوغ بالنسبة لهاد دوزيام ميثود سي الميثود ديال أزان، هي هادي. عندنا دو بارامتر لي هما امبورطون لي هما الكوفيسيون دو مونتانا أ إي بي لي هما ديبون د لا ريجيون. هادو دو كوفيسيون كي ديبون د لا ريجيون لهم علاقة بلي بريسيبيتاسيون اكسيتيرا. في الوورد كما كتشوفو هنايا فوالا أ كوفيسيون فاريي دو 0.812 و بور ان اللي في لوطخ ميثود ان بور لوطخ ميثود. فوالا عندنا أ و بي ديبون د لا زون غتلقاوهم في الفيشي وورد. ابخي ملي كنحددو أ و بي عندنا هنا لا فورميل كتكالكولي لنا ب دي بي ميلينال. عندنا لا فورميل ديال فولي واحد كتحول لينا مثلا من دي بي ميلينال لسنتينال، ابخي من سنتينال لديسينال اللي بغينا حنايا. هادي هي باش كنحولو، يعني كنحسبوه الميلينال كنحسبو دي بي ميلينال، ابخي كنحولوه لديسينال باغ لا فورميل ديال فولي. داكوغ فوالا كما كتشوفو هنايا فوالا لو دي بي. بالنسبة لي بروميير كا عطاتنا أصغر من 10 كيلومتر كاري. تخوازيام بحال هدا كالكولات دي بي. فوالا الوغ ندوزو للميثود الاخرى اللي هي فولي جوج. عندنا هي هادي، عندنا جوج ديال لي كوفيسيون أ و إن. كما قلنا أ ديبون ديال لا زون كما كتشوفو هنايا. هاد لوكا خدينا 0.8. وبالنسبة لإن تا هو كوفيسيون دي ريجيونال ديبون د لا ريجيون كما كتشوفو هنايا، سوا 80 سوا 85 100. سا ديبون ديال لا ريجيون ديالك، سا ديبون ديال البلاصة فين كاين البروجي. داكوغ الوغ من بعد ما كنحددو إن و أ فوالا الكالكول. هاد لا فورميل هادي تا هي نفس الحاجة بالنسبة لهاد لي كا الأولانيين. عندنا أ صغر من 10 كيلومتر كاري، و تخوازيام كا فوالا لو دي بي. داكوغ هادو لي ميثود قلنا بالنسبة لأ كبر من 10 كيلومتر كاري كما شفنا هنايا. تروازيام كا كنجيو لهنايا في التالي كنلقاو واحد الطابلو ريكابيتولاتيف ديال هاد لي 3 ميثود كما كتشوفو هنا ديال هاد لي 3 ميثود. فوالا هذا هو لو دوبي روتوني، لو دوبي ديسينال روتوني هو لي متر كوب باغ سكوند. داكوغ كما كتشوفو هنايا التروازيام كناخدو المويان كما كنا شفنا في الطابلو. كناخدو المويان بالنسبة لهاد لي 3 ميثود كناخدو المويان. فوالا المويان اونتخ لي 3 ميثود، هادي مع هادي
مع هادي خدينا الموين دي بي موين. الوغ من بعد فاش ما كنساليو الكالكول ديال دي بي واللي قلنا لوبجيكتيف ديالو هو اننا نديرو ليتود هيدروليك، دابا ندوزو ليتود هيدروليك. دابا حددنا لي دي بي بالنسبه للباسان 3 هو هذا، وبالنسبه للباسان الاول و جوج هما هادو اللي قلنا هنايا، فوالا هما هادو. دونك من بعد ما حددنا لي دي بي كندوزو ليتود هيدروليك اللي قلنا كنديروها بالفورمول ديال ديلورم اللي غنشوفوها هنايا. فوالا هادي هي لا فورمول ديال ديلورم كيما شفنا، هادي بوغ لي دالو وهادي بوغ لي بوز. كما قلت كاين ديكا كنوتيليزيو فيها 4/3 أو ليو دو 3/2. فوالا هادي بوغ لي بوز. فوالا كنجيو لهنايا، هنا كياخد لينا لي دي بي اللي هما روتوني. فوالا لي دي بي روتوني كما كتشوف، لي دي بي روتوني بالنسبة للتخوازيام كا شنا هو هذا 111.92. فوالا ها هو خدا لينا هنا اوتوماتيك كوساسوا هنا وكوساسوا هنايا. وبالنسبة لي زوطخ هو هادو 8.72 مع 20.27. فوالا يعني انا قديت هاد الفيشي هادي باش يبقى ياخد ليا لي دي بي اللي هما روتوني، يعني لي دي بي اللي ماكسيمال اللي خدينا. هادي حاولت اننا نقسموها بالنسبه لي بوز وبالنسبه لي دالو. علاش؟ باش اننا كنشوفو لوفراج اللي ادوبتي لهاد دي بي كوسوسوا بور لي دالو ولا بور لي بوز، وكنشوفو اللي هو البلو ايكونوميك اونتر لي دو باش نفهمو كيفاش كنخدمو هاد لي فورمول هادو. باغ اكزومبل غناخدو هاد المثال هنايا، لو نومبر ديال لي دالو سافو دير لي نومبر ديال لي زوفيرتور. هنا ال كما شفنا مع اش لي ديمونسيون. لي ديمونسيون هاد لي ديمونسيون ديبون ديال مثلا ديال لا زون فاش امبلونتي لوفراج ديالك، واش طالعه، واش عندك نازله بزاف، واش لا. داكشي علاش كيختلف هاد اش هذا، سا ديبون ديال البروفوندور ديال ديك البلاصه، واش نازله بزاف، واش موين. داكور، حيت ميمكنش مثلا تحط واحد اش اللي هو صغير وعندك ديك البلاصه طالعه، يعني ميمكنش مثلا ديك البلاصه نازله 2 متر وانت دير 1 متر، ما يمكنش، ولا العكس. داكور، يعني هادو كنادوبتيوهم للسيت سورتو اش بالنسبه ل il peut atteindre 3 متر 3.5. داكور، كناخدو هنايا لو نومبر وكيكالكولينا هنا دي بي. صافي دير ان واحد الدالو ديال اون سول اوفرتور دو ديمونسيون 1.5 فوا 1.5 كدوز لينا واحد الدي بي ديال 4.13 متر كوب بار سكوند. دونك حنا الدي بي اللي عندنا هو 8.72. صافي دير ان هاد لوفراج ما كافيش، سوا نبدل مثلا الا جينا نبدلو في لو نومبر تاعنا 2، دونك 8.27 ميم سي بدلنا في لو نومبر مازال ما كافيش. نقدروا مثلا نبدلو في لي ديمونسيون نديرو 160 اي فوالا حنا وصلنا لواحد الدي بي اللي هو كبر من هذا الدي بي اللي عندنا، تسمى الدي بي كريتيك، كتر من الدي بي اللي ادوبتي اللي لقينا في هذيك لو بوين دو فرانشيسمون. داكور، نفس الشيء كنديروه بالنسبه لهاد لي زوطخ. بالنسبه لو نومبر مثلا هنايا ديبون كيما قلت البلاصه، واش ديك البلاصه فاش دايز لك الماء واش عريضه واش ما عريضاش، يعني سا ديبون ديال المورفولوجي ديال ديك البلاصه فاش دايز الماء. داكور، كنجيو عاوتاني بالنسبه لي بوز. فوالا بالنسبه لي بوز نفس الشيء، لو نومبر هنايا مع الديامتر. هذا الديامتر سواء كان الاغلبيه كنوتيليزيو ديال الميل اولا ديال 800. فوالا يعني 1 متر في الديامتر. فوالا باش نفهمو نفس البرانسيب، كنقولو دو بوز ديال الميل كيدوزو لينا 4.93 في الدي بي ديالهم، يعني انسوفيزون. غنزيدو مثلا نديرو 3 كنشوفوه مازال انسوفيزون، نديرو مثلا 4 اي فوالا. دونك 4 بوز ديال الميل كدوز لينا دي بي ان دي بي ديال 9.86 متر كوب بار سكوند، دونك سوفيزون. داكور، نفس البرانسيب كنديرو بالنسبه لي زوطخ، وكنشوفو اللي هو البلو ايكونوميك. مثلا البلو ايكونوميك بالنسبه لي دالو كيحتاج بزاف ديال البيطون، يعني في الغالب تيكونوا هما طالعين شويه في لو بري. مي هنايا كنشوفو عندنا 2 زوفيرتور، هنا عندنا 4 بوز. داكور، هادشي كيدخل فيه ليتود بري. كنشوفو اللي موان شير
موان شير و البلو ادوبتي. بطبيعة الحال كنشوفو البلو ادوبتي للسيت. داكور. دونك دابا وصلنا لافان ديال الفيديو، لافان ديال لا بارتي اللي هي كونسيرني ب ليتود هيدرولوجيك مع ليتود هيدروليك. باش نديرو واحد الريزومي كما قلنا كنديرو ليتود هيدرولوجيك، كنبداو بالديليميتاسيون ديال لي باسان فيرسو، ابخي كنحددو لي كاركتيرستيك ديال لي باسان فيرسو ديال شاك بوين ديال الفرونشيسمون، يعني اي بلاصه دايز فيها شي كور ديال لو. من بعد كنديرو الكالكول ديال لي دي بي باغ لي فورميل امبيريك. من بعد ما كنحددو لي دي بي كنديرو ليتود هيدروليك بلا فورميل ديال لو بوغ ديتيرميني لوفراج بلو ادوبتي لديك البلاصه. داكور. هذا هو لوبجيكتيف، يعني لوبجيكتيف هو نحددو لي زوفراج هيدروليك، لي زوفراج هيدروليك اللي غيدوزو لينا الديبي اللي عندنا في هذيك البلاصه. الوغ بهكا كنكونو وصلنا لافان ديال الفيديو. نتمنى تكون عجبتكم الفورماسيون ان شاء الله. وإلا كان عندكم مازال عندكم دي كيسيون ولا ما تنساوش انكم تحطوهم في لي كومونتير، ولا الا عجبكم الفيديو وبغيتو نستمر ما تنساوش تكتبوها في لي كومونتير. نشوفكم في فيديو ان شاء الله وفورماسيون اخرى جايه ان شاء الله.